أهلا ومرحبا بكم أعزائي المشاهدين أينما كنتم في حلقة جديدة من حلقات برنامجكم الأسبوعي ديوانية شعراء النبط. باسمكم أعزائي المشاهدين نرحب في الشعراء وضيوفنا لهذه الحلقة ونقول حياكم الله جميعا. مبارك بن عبد الله العجمي، حياك الله. الله يبقيك. عندك قصيدة وطنية؟ نعم طال عمرك. تفضل سمعنا. طال فضلك. احنا دائما نبدا بالوطن، الوطن قبل كل شيء. بعد الوطن شيء كثير. تفضل. يقول افرحي يا دارنا والبس الثوب الجديد، افرحي يا دارنا والبس الثوب الجديد، واستعيدي ذكريات الفرح وليالها في حم الله ثم ابو فيصل الحر الفريد، شيخنا اللي طبعه الطيبه يعنالها، الكريم اللي محبته ما تنقص تزيد ودله الرسلان ينساق له فنجالها. سلام. الكريم اللي محبته ما تنقص تزيد ودله الرسلان ينساق له فنجالها، يا امير العز دايم عسى عمرك مديد، والمواقف دايما تنعرف برجالها، دايما رايك على الطيب والعزه سديد، كيف لا وانت من اللي ينوم اسفالها، من شيوخ حكمها من عرفناها رشيد، العدل والطيب من روسها لعيالها، والفخر باخوان مريم هل المجد التليد، والولا لشيوخنا جمل الله حالها. نعم كفو استهلون. والفخر باخوان مريم هل المجد التليد، والولا لشيوخنا جمل الله حالها، دارنا اللي حبها صار في دم الوريد، سنه وشيعه وبدو وحضر فدالها، دي كويت العز تاريخ الطاهر مجيد، تشهد العالم الوقفاتها وافعالها. صح لسانك. صح لسانك. احسنت احسنت. سعد هلا حياك الله. حياك الله. الولد شو اسمه؟ عبد الرحمن. ابو عبد الرحمن حياك الله يا ابو عبد الرحمن. مبطين عنك ما شاركت ويانا. اي والله. شو عندك؟ والله موجود ابدع حسب الطلب. الله يحييك. الله يحييك. تشرف. الله يبارك فيك. مرحبا النصاج. شو مشارك ويانا فيه؟ يقول يا سامع القول وصلنك مناديبه، هذا اوله جاك واسمع قولي الباقي، عصرت جزل الكلام وجبت لك طيبه كما يعصر الزهور المصنع الراقي. سلام. عصرت جزل الكلام وجبت لك طيبه كما يعصر الزهور المصنع الراقي، نقيتها من شوايبها وعذاريبه، نقيتها من شوايبها وعذاريبه، صفيتها تصفيه ناقيهن الناقي، يا صاحب الذوق منك السمع تصيبه، لعل سمعك على ما قلت يشتاقي، السمع له ذوق والعراف تدريبه، وانا تنومس بشعري يوم ينساقي، اقدمه للرجال اللي بهم طيبه شرواكم، اقدمه للرجال اللي بهم طيبه، وبغيت ترتقي لاصحاب الاذواقي، والطيب ان ما تعرفه انت توحيبه، لقالوا فلان للجزلات سباقي، ما بان فعله وطيبه غير لهيبه، اللي فعوله تلامس هقوه الهاقي، وللطيب عده توجيها الناس تدريبه، لكن كله يعود لطيب الاخلاقي، ما احلى من الطيب لحلت مواجيبه، في موقف تحت رقبه بعض الاوراقي. سلامتك. سلام. صح لسانك. صح لسانك. احسنت يا ابو عبد الرحمن. صالح سيف. نعم حياك الله. يا هلا ابو محمد. سند. اي نعم. يا مرحبا. حياك الله. مشارك ويانا اليوم. اي نعم. تفضل سمعنا. يقول يا الله يا المعبود يا خير معبود، سبحانه يا مقسم الارزاق مسك بابه، يلي خلقت السود يلي خلقت البيض تفرق عن السود عبده، اليمن تضايق الاجابه، يا مخرج حق بالمحال يابس العود محي، حميد ميت في تراب ابو اسمن، بكورا يسقي القاح بركوده على كويت الخير، ينذر سحابه واسمن يعم الكل معانه منشود وعم، الجزيره وكل راعي رعابه عشبه، بنص القشه غادله بنود اليا برك، فيها الحوار التقابه وهم تشيل الحال، من زود في زود والعيد هي تسمع صدى الصوت نابه ومنوت الوبال، ومصلح الذود خصا اللي صكوا عليها القراب، هي قدم المايوب والخير موجود صاف الحليب، اللي لذيذ شرابه عقب الشحير، وشوف الاعلاف منضود تاكل بلاش ولا يسلم حسابه، مدن من الخالق
ولا يؤخذ قصود سبحان من ثبت رواسي ضار. صح يا سالك. هل الحلال ينبسطون؟ اي ينبسطون ندعي لهم ان شاء الله. الله يجزاك خير. يلا ندعي. الله يجزاك خير. الله كريم. الله يحفظهم بالوش. ميزر حياك الله. الله يحييك مشارك ويانا اليوم. اي نعم. سمعنا طال عمرك. ابشر. نسلم. يقول ابطيت ما غنيت والقلب مشتاق لمسامر الخلان والبال كايف واللي أنا وي ترضي رفيعين الأذواق الصعب طوعته بلي كلايف سلام. لكن قبل قلبي تسريها الأشواق لاحت لها الفرقة بروس النوايف الذكرة قصة شهيرة وعشاق وتعرض لها الأحداث والبث لايف وعين بكت لأجل الهواء وصل وفراق وعين بكت فرق السيوف الرهايف وانجارت الدنيا وقفنا على ساق ولا نوقف فوق جرف مهايف وحنا لو نقول الصحيح من الأعماق يا قلبي اللي تحت عوج النحايف يمكن يجي للغيث بارق ورعاد وراعد يمكن يجي للغيث راعد وبراق وتسقي سيول الحق كل الطوايف الصبح نوره لا بدأ يشرق شراق يطوي ظلام الليل والكل شايف وانشعشع المبغض بستين طقاق ملحق خفافيش الظلام الحسايف وانشعشع المبغض بستين طقاق ملحق خفافيش الظلام الحسايف والصدر من هرج الحواسيد ما ضاق يبطون ما يطون بيض الصحايف الناقصين اللي بلا خلق واخلاق ولا لهم غير النمايم وضايف حسيبهم رب رفع سبع الأطباق وأنا ماني منهم من الله خايف وعلومهم سلعة رخيصة بالأسواق ولا ترى الطيب علومه طرايف لعل يفدونه مقطعة الأرزاق سود الجيه مفرقين الولايف. صح لسانك أحسن. صح لسانك. صح لسانك ضاري الشبو. حياك الله. حياك الله شاركنا اليوم. اي نعم. حياك الله. أقول ما ودي أعاتبك ولا تعاندني يلي وداعك ضريبة موت خفاقي على مكافح سنين العمر ساعدني ما بيك تعشق قساي تعشق أحراقي عاهدتك أصون حبك وانت عاهدني ما تقتل أحلام عمر وتقتل أشواقي أزرع حياتك بروض الحب وحصدني لك ستة أعوام وانت الزارع الساقي أخاف باكر جميع الناس تنقدني لا طحت بعد الفراق وشانت أخلاقي كنت أحسب أنك اليوم انطحت تسندني وذريك ناوي تروح وتنوي فراقي في كل عيد يمر ولا تعايدني حس معنى الدموع وبسط الأحداقي معقول بعد المحبة من تفاقدني كثر ما طاح دمع وخاطري ضاقي سلامتك يا مقربني ومبعدني خيب ظني وأنا في عذرتك هاقي برر دعويك لا ترجع توعدني أنا سحاب الوفا والطيب براقي دللتك أكثر من اللازم وتجحدني وأنا على درب عمرك متعب إنساقي راودني البارحة طيفك وشاهدني وغنيت للشوق آخر ضحك عشاقي استجمع الذكريات اللي تساندني ونجابك الشوق سلم لي على فراقي وسلامتك. صح لسانك. صح بدانك. حسنت. صح لسانك. صح بدانك. سعد حياك الله. الله يبقيك. مبطين عنك يا سعد. اي والله قريب وبعيد اللي عسى المانع خير. خير إن شاء الله. الله يحفظك. سعداء بوجودك يا سعد. حنا سعد طال عمرك. سمعنا شو مشارك. ابشر. يقول في لندن وكل ساعة عندي بساعتين وإن كان دققت فيها ضايع حسابها حتى تصير الدقايق في حساب السنين يا هول من في الثواني ثارت أعصابها الراس مليان في التفكير في كل حين وفي النفس جملة مشاعر يصعب إعرابها الشوق والغربة وبعض الأسى والحنين تجمعت في الضمير وسارت إركابها ما أقول شكاية ولا جر صوت الونين الناس ما تأخذ إلا قسمة اكتابها لكنها مشكلة ملعونة الوالدين الضيقها اللي تجر الصوت بس بابها طلف القلب والقاها يسار ويمين وتجودت في العمود ومست أطنابها لكن على الله تعالى كل قاسي يلين والنفس يخسر رضاها مكثر اعتابها تبي تسهل بعد فترة
وربك يعين. فالصبر تلقى المشاكل تقفل أبوابها على الوطن بذن رب البيت متوجهين في الرحلة اللي شحنها شوق ركابها إلى الكويت العزيزة درة العالمين يعلني فدوة السافي من ترابها. سلام سلام صح السلام سنت عويد حجيلان يا مرحب حياك الله الله يبقيك أول مرة تشاركنا الله الله حياك الله يا عويد الله يبقيك طول عمرك سمعنا شو خاصنا فيه اليوم أبشر يقول لا طرف الليل جاني يسحب ردونه أخير ثلثه وأودى النفس مقتلها عاد المساري اللي يقبل معه مضمونه كم ليلة دون وجهه رحت عابرها أسري وينبش بذاكرتي على هونه ويصبها بالصدر ويسيل سايلها يلا بخايع عذي ما ديس تركونه بطن السحايب عليه تهل وابلها ما جاه راع الشياه ولا وصل دونه وأهل المكاشيت ما جاه راع الشياه ولا وصل دونه حتى أهل البل ما غنت به هوابلها وأهل المكاشيت ما داجوا يعلونه ناسنا اليوم انقضت خلت خمايلها ما غيرنا والقصيد وهلة تمزونه وحرب الهواجيس ناقضها وفاتلها لعدله وراسي يرهي يلحونه وطرب النفس عن شيء يواكلها وصد عن عالم عاقله مجنونه وناس معلل سبود أردى فعايلها يا صاحبي صاحبك كلمة موزونة وتعرفه اللي يحتمل كلمة يجملها خل عنك اللي بوجهك تضحك سنونها أحبابنا في مراجلنا نعاملها وش مزعلك بالكلام اللي يقولونه ما دمت عارف حكايتهم من أولها سوالف السذب للعراف مبخونة سذب سواليفهم ولا تجاملها لو تكسر عيونهم لعين موزونة ما طاوعت فيك كلمتهم وقايلها مثلي من الناس أحبابهم عيونه يوم الحبايب صور بعين خايلها ونعودت للقصيدة العذب وش جونه وجه الحقيقة تجلى عند خايلها أنا وصدري اللي بيحت مكنونه بدر عيونك وتركيها وفيصلها صح شاعر يا عويد الله يطول عمرك سعداء بوجودك يا عويد مبارك العبيدلي يعقوب العبيدلي ونعم معلش يعقوب حياك الله الله يحييك يعقوب العبيدلي انت تشاركنا بعد اول مره نعم معك اول مره ها معك اول مره نعم اول مره تشارك. شاركت بالبرنامج مع نعم ونعم حياك الله شو محضرنا اليوم هذا الشاعر عبد الله بن زياد ارسل شطر هو من عادته يرسل شطر ويقول كملوا له متابعين كذا فارسل شطر شو اسم الشاعر عبد الله بن زياد بن زياد ونعم كنت وياه من يسمع يستاهل ما عليك مسؤول قال لو القمر يقدر يوكل محامين قالوا كملوا على الشطر هذا فأقول لو القمر يقدر يوكل محامين هذا شطره طبعا أي. لو القمر يقدر يوكل محامين أقول له لابد تسمع حواري يومك تقول إن البدر صار بدرين هذا انشقاقك وانت بالعلم داري لا باس لو إنه تجاوزك بالزين مني نيابة عنه جاك اعتذاري نورك يعم الكون والخلق دارين على البحر نورك سطع والصحاري وحبيبي يلي كأنها النور للعين لا شك ما يقبل بكسر احتكاري سلام وحبيبي يلي كأنها النون للعين لا شك ما يقبل بكسر احتكاري عادي ليام غبت ليلة وثنتين ونغاب أحس أني غريبا بداري وإذا نهاري غيبتك فيه روتين يبقى قمر في ليلي وفي نهاري وإذا نهاري غيبتك فيه روتين يبقى قمر في ليلي وفي نهاري حتى بتشبيهي عكست القوانين شبهت زينك فيه حسب المواري شعر الغزل لا صار يحتاج تمرين نجي وقدم فيه فاصل مهاري أنا الذي كاتب بحبه دواوين لا ظن حبه يحتضر باحتضاري حسن صح حسان صح حدنك سديري يقول إن قلت وما قلت ونجيت بقول مالي سوى مظنون عيني ملاذي أفديه بالروح العزيزة وما نول وبعيوني الثنتين هذي وهذي البارحة يا تشن في العين سملول شوك الجداد مخالطة شوك حالي صح سانك صح شاعر يا يعقوب حياك الله أعزائي المشاهدين فاصل ونعود لكم مرة أخرى بإذن الله عودة مرة أخرى أعزائي المشاهدين مع الأخوة الشعراء ونقول حياكم الله وعبد الرحمن هلا فيك والله اليوم احنا الربع ما قصروا صراحه سمعونا وسمعنا من قصيدهم أيه. وفي ناس جابت عنا الباب وجابت عنا القاع القفل وجابت عنا الحلال ها اي ما سويت شيء انت الا يا سمعنا هذا فيه طال عمرك
مرة من المرات الأيام هذه حنا أيام الصفري الصفري الصقور ايه؟ طلعت الصقور ايه؟ في واحد عنده الصق ايه؟ وراكز له برا وحنا جالسين برا وكاشف البرقعة أن الصقر يوم قام يكفخ وقام شايف له شيء الصقر شايف له شيء ايه؟ يوم انتبهنا لي فيه حوم الله أكبر قلت الصقر هذا قرصت فيه رحت فيه ايه؟ قال لا والله من العام أروح ها يمين يسار ما قريب اي صد شيء صد شيء قال لا قلت يدعي يمكن يدعي ايه بس يطيحه او شيء اي قلت اسمع قلت بست عين القلم ورعف على سطر الورق شختور ورسم صورة خيال الصقر لا شفته على وكره لهبت نسمة الغربي يمرك للطيور عبور تطلايعها تجوب فجوج ما يحجب عن الهجرة تمناه الربيط ماسكين السبقه مقصور يطالعهن يمرنه وغيظه تارس صدره لا شاف الحوم حايم فع من وكره بدون شعور تذكر حومته مع الطيور اللي على كبره لا شاف الحوم حايم فع من وكره بدون شعور تذكر حومته مع الطيور اللي على كبره يدور مرسل قاسي يدور مرسلين قاسي عليه وخاطره مكسور وانا جازم لو انه طار ما يرجع على وكره نعرف الحر يجزع من مكان شاف فيها الجور وهذه عبرة تحسب الرجل ان يفهم العبرة الا يا راعي الطير المربط عندنا لك شور عسى قلبك يلين ويرحم المسكين من أسرة تخير بين مقناص تشوف الصيد به مكثور لشفت الطير تخير بين مقناص تشوف الصيد به مكثور لجيت الروض طارا منه من 9 إلى 10 تم تشوف الملبدة واللي موزع سنه النسور تشوف الخرب لخيش فل الريش في صدره لشفت الصيد واجد هالطيرك يوم جاله دور ترى هذه حلاة الصقر إذا عندك لها قدرة وإذا يا صاحبي ما غير تمشي به بوسط الدور تصيد لها المريعي والحمامة غير أبو صبرة تشيله من مكان البيت للشارع إلى الجاخور وترده للمكان اللي تأذى فيه وتحشره قنيصك فيه حول القار ما تبعد ترد الدور تروح ضحي من بيتك ولكن ترجع الصفرة يشوفك فيه مستانس وهو من شوفتك مقهور سرورك فيه يا كبرة وغبنه منك يا كبرة أعرفه غالي عندك وقلبك بالولع مسحور ولكن جيت بالمسكين في عصر ما هو عصره أعرفه غالي عندك وقلبك بالولع مسحور ولكن جيت بالمسكين في عصر ما هو عصره نصيحة قطع سيوره وهده يوم فج النور وخذ له صورة اللحام وابعد شايل عمره سامع صح لسانك صح عسى ما يزعلون علينا لا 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 انت ما قلت شيء انت ما قلت الا الصحيح الطير اما تعطيه حقه وتقنص ولا انك تتركه يعني تبي تقعد تنقله انت لا نسته ولا نس نفسك صح لسانك شوفك مستانس وهو من شوفتك مقهور السلام سرورك فيه يا كبره وغبنه منك يا كبره صح لسانك ابو سند هلا يا ابن حياك الله حياك الله شاركت لنا احنا ترى من جمهور الحلال ونستانس اللي يدعي للحلال الخير ونستنا بقصيده ايش عندك الله. بعد نبي عندي قصيده على ما قال ابو عبد الرحمن الطير عندي يمكن 10 هذا ترى عاد وقت نقله الطير الحين أنا يطلع من المربط الطير يطلع يجهزونه الحين ها عندي طيور وكل الربع يعرفون متى الوقت اللي ينقلون الطيور فيه. كفو فيقول يا ابو فهد اللي جيت لي يا للمطاليع نبن خلى الجيب ينحر دروبه نبي عقارب في ليال المرابيع اللي يزل عنا القيض وقف لهوب وتكاشفت غر المزون المصاليع وزن الطرب والكيف للي مشوبه نبن دو جبل حرارة القواطيع حق الخريش اللي تكاشف جنوب اليوم مشان الصبح معنا مفاريع برض انقفر مما ما دو جوبه برض انقفر ما في خيرات طواليع متعاق بالنبتة يلاعب هبوبه يدخل على قلبي فيوج مشاريع فرصة لأن نقضي بالعمر نوبه سلام صح لسانك أبو سلم صح لسانك صح أبو زياد حياك الله من يزر الطوالة
شاركتنا بقصيده وقصيده طيبه وما تجي الا من شاعر. الله يسلمك. تبي بيتات ولا تبي قصيده؟ انت ابيات ما على ما الخير تخير. كيف اللي تشوفه مناسب. تهون فرقه من الرموش الضليله لقفت النفس العزيزه برجال، واليوم قلبي عند شعل رحيله قدام ترمينه على رف الهمال. سلام. يا زينه زيناه فرقه طويله ما تلمحك عيني ولا نشغل البال، ولا ترجع النفس العزيزه ذليله ودرب المحبه والهوى. بعد وصال ولا عاد انا ادور القربك وسيله، ولا عاد زولك غير عن كل الازوال، واللي معك بالحب ضيع دليله، ما عاد لك عنده مكانه ومن زال اقفى وخلى من كثيره قليله. واليوم من دونه مسافات واميال والشوق في تنمر ليله وليله، تذكري وش بدل الحال في حال لي في حياتك ذكريات جميله، وعيشي على الذكرى القديمه والاطلال وانسالت دموع العيون الكحيله. قولي لهم خسرت بالوقت رجال. سلام. كفو. يعطيك العافية. صح لسانك يا أبو زياد. صح بدنا طول عمرك. أحسنت. شبو حياك الله. أقول سهيل من بعد المغيبة هبال، تباشروبه من يرودونا وأهل الولع شدوا على بليهان قسام بنزينة وبالونة. لا هنت يا صاحبك حيلان مقدام عقب الربط وشلونه، إن كان تم الريش بالجنحان بالله يا أبو صالح تشيلونه طير السعد ونكبر الحفان. كن بيديه سيوف مسنونة لطقها طاحت على الكرعان، يرتد عرقوبة علمتونا ما كنا هلا الحاكم الزعلان اللي تشوف الشر بعيونه ومطار كنا فارس بطران. في ساحة الميدان ينخونا أسبق من الجيرات والشيهان، جمالتن للي يهدونا أشقر حمر من داخل الألوان، صافي ظهر لون اللهب لونه الشام، له ماكر وله عنوان دق العمد يعطيك مضمونه. يا سلام يا سلام. صح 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 لسانك. حسن سعد يا ما حياك الله يا سعد. الله يحييك. سمعنا يا سعد. هذه والله ردية اي اللي يقول بيني وبيني. ها بينك وبين نفسك. الله بين العقل والقلب اللي يقول. يا سلام. يقول سلام الله سلام أحلى من السكر بوسط الشاي، بغيته مبتدى قلطه لكنه صار ردية، ولا يا قلب أشوف اللي تشوفه وانت رايح جاي على موتر عراوي بالكويت وبالسعودية، وانا خابرك قبل العام ما انت المبعد المشاي، مشاويرك ما بين الرقة وبين الصباحية ملومك، لو تحزن كل ما تسمع عنين الناي، لو انك ما تركز زين في كلمات الاغنية تحسب انك واحسب انك رصيد البنك في مخباي، ونجم سهيل ما هو مثل الاقمار الصناعية ومثل شرواك لا يستغرب ان خاوة مثل شرواي، على وضح النقا ترسيخ الافعال البطولية، وانا ما زادني في الناس بيعي زادني مشراي، على وضح النقا وأنا ما زادني في الناس بيعي زادني مشراي، على مركاي وأعرف أفرق الحسنة من السيئة، وعلى عطارية بالشركة والله ماني ابن الساي، عسى الموجز عن النشرة يبين كل مخفية، بعد ما الله قشع صيفي بحرة وابتديت اشتاي، تجارب عرفتني فرق الأجواء المناخية، تحديت الظروف وجيت متوازن وصامل راي، ولا دنكت راسي جعلت فداها الفداوية، ليزان الهدف شمر كمومك وارمي يا رماي، على سرعة هوا الإعجاب سدد واصلح النية، وتمعن قبل ياخذك الهوس وتضيع في معناي، وانا راضي لو ترد الخبر 20%. صح لسانك. هذا انت اللي بادي. هذا انا اللي بادي واللي رد عليه انت. الله تفضل. يقول هلا يا مرحبا فلي نواني لين جابك صاي، وانا لاهي عم ضغوط الحياة الاجتماعية، ألا يا عقل ما كل السوالف معك شربة ماي، وأنا ودي ولا ودك تجي وتروح عادية، بعد ما عطيتك السلطة وبيك تكون في يمناي، مراد القلب
وانتحت جنوده الانكشارية علامك وانت عارف داي لكن ما جلبت دواي ومع ذلك تعاودني تجاربك السريرية تعاهدني لو ان معاهدتك معاهدة فرساي وانا الخسران والراضي غصب للي كتب لي ومع ذلك قنعت ولا رفعت لحضرتك شكواي لو احكامك على الكيف ونتيجتك اعتباطية ثلاث نياق ترعى واتركوها دامها بحماي لحد يقرب من سلوك الغرامة الكهربائية توخرها وقدمها وانا الصامل وهي وياي تشوش عند راعيها بعد سمعته عزاوية قصيدي ومعبر فيه يشرح شيء من بلواي مشاعر والمشاعر كلها ما هي سواسية لو اني ماني ابن سرور ولا سالم الدواي ولكني لجبت البيت ما بشك مولية وختام القاف والمعنى بعيد وزبدته حياي على عز ومعزة واعزل الحسنة عن السيئة واذا ما طعت شوري والله اني صامل بمسراي على دربي وفي رجلي دعست الداب والحية. صح. الحين هذه الأولى من عقلك والثانية من شنو قلبك يعني ولا عليها القلب يصير بينهم تخالف دائم يا ابو نعم صح صح لسان صح, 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 صح عويد سم متعتنا في قصيدة ونبي مثلها. حاضر حياك الله. قل سارح ان يطرق شماغي نسيم الهبوب ليلة البارحة ضيعت دربي منين أتوسط بحالي مع طويل الدروب لا مع أهل اليسار ولا مع أهل اليمين ما دريت انطواريك تحث الركوب لين سراني الهاجس يا ربي تعين والشمالي بلي يا شي قلبه يذوب لا عشك عادي يتوفى بنوبة حنين كل مشتاق خطواته بقاعه تجوب كأنها اللي فقد عقله بحين وحين كيف لحاف قلبه شي من الجنوب والله اللي يبطي ونفسه تعيي تزين وانت للحين ماكر ما تمل وتتوب تاخذ القلب في ضحكه وسلهام عين كم تنطحت مع نفسي كبار الخطوب يوم لين تراسم بالهواء ما يلين يا مليح تحير بين صوب وصوب والله انه مدون الحلق غير اليدين وش لنا بالعقول وش لنا بالقلوب كان ما تاخذ اللي تستحق وتبين لا تخوف وانا رجال دوبي ودوب التردد مقابر للفرص لو تحين خابر انك ثمين وغالي ومحسوب ميرن الله خلقني مستحق الثمين لا تصدد عن شفوفك معي يا لعوب داريا فيك وانت درابي مع السنين عمر الانسان فاني والليالي تنوب شوف كم كان فيها عالم من غايبين بالقبر لا ذهب ولا الكفن به جيوب والنهاية حبيبي كلنا ميتين. صح. يا عقوب العبيدلي جاك الدور يا عقوب. الله يسلمك. أنا عندي قصيدة من قصايد الديوان. إي قصايد ديوان. أنت عندك ديوان؟ إي نعم. ما شاء الله. شنو ديوانك؟ ديواني اسمه جرعة محبة. ما شاء الله. متى أصدرته؟ 2022. يا الله يوفقك. الله. ارفع شوي خلي الكادر يبين ديوانك. بالتوفيق. بالتوفيق. الله يسلمك يا جماعين. قصيدة ودي أغير الموجة شوي قصيدة فكاهية يعني. يقول راك بلي ينحسب ضمن المواتر. مو موتر يعني. راكب اللي ينحسب ضمن المواتر واقصر دروبه تحسمها طويله ماشي مدربه لكن الحيل فاتر كانها الرخله اللي صارت هزيله. سلام. ماشي مدربه لكن الحيل فاتر كانها الرخله اللي صارت هزيله ما تجدد فيه يا غير الدفاتر سبته كم شايق يشتم كفيله صاير مذمه مع الناس متواتر باقي الحاله بعد ما راح جيله ما نفع وياه تنظيف الفلاتر ولا ينظف مظهره حتى غسيله بالمدن لو راح في وسط السناتر صار للعالم حدث 20 ليلة لو عن اسمه يا الربع حطيت ساتر لجل خاطر مشتريها خفي دليله. صح لسانك. صح لسانك. صح لسانك. اعزائي المشاهدين مع هذه القصيده للشاعر خالد القحطاني ونعود لكم مره اخرى. مهما قوى الادمي يبقى ربه ضعيف يشكي من الكف لو الجرح في بهامها حاول تعامل مع العالم بقلب نظيف ولا الخباثة لها من حطم أرقامها الكلمة الموجعة مضرابها حد سيف مضرابها بالمشاعر تبطي آلامها خلك على النية الحسنة بشوش لطيف خلك وفي والنباهة جود اخطامه ما كل شريفه الاسم
يطلع على اسمه شريف، ما تبخص الناس باسمها وهندامها. اللي تخبره عفيف اليوم ما هو عفيف نفسه من المغريات مجرح صيامه. حنا بزمان ثقيل صار وزنه خفيف، تسكت كبار المقام وتنطق أغزام. دنيا تقلب علينا بين برد وصيف، شوفوا اعتبر والعبر في صفحة أيام. بعض البشر في بلدها ما تحصل رغيف، وبعض البشر في بلدها ترمي أنعام، وبعض البشر ما ينام إلا على قرب رصيف. فقير وحلمه بنومه ما بعد نامها، وغيره سكن قصره العالي بكذب وزيف. لا شك هذه ضريبة تفرض أحكامها، إن إلى الله وربي في عباده كليف. لو الخطر خلفها والشر قدامه، والحق عقب البصر أصبح بعينه كفيف، والباطل أصبح بضاعة بيد سوامه. مبارك بن عبد الله العجمي. نعم طال عمرك. حياك الله. الله يبقيك طال عمرك. سمعتنا قصيده وطنيه وما قصرت، وافضل ما يقال بعد الدين وبعد الله هو الوطن. صحيح صحيح طال عمرك يعني، والوطن له حق علينا. احسنت، بيض الله وجهك. وجهك عاد الحين نبي نسمع من قصايدك اللي انت تختارها. والله اللي تبون، كان عندي في سهيل والربع كفوني. يلا بالعكس فيها. اليوم ما شاء الله يعني، لكن نغيركم، اعطيكم غزل. قول غزل. يلا طيب، غزل مطلوب. طيب، في قصيدة غلب التداول ومنشورة من تقريباً 2002-2003، ونحب نحن نجدد العهد فيها، واللي ما يدري انها شوف الزين قديم ولا جديد. ايه مرغوب ومحبوب، منها بعد حفظ حقوق، لأن أغلب يعني صار عليها كلام. ايه شيء صار عليها من هيلة منها نوثقها في برنامجك. معناته القصيدة طيبة يا إن شاء الله. وان طيب يا يعني. معلك زودي شروا من عندي. شروك الطيب يا أبو أسلم. من قال سالم؟ يقول: صدفة ظنوني تلتقيها ظنونك، سلام يوم الظنون الله جعلها تحراك. شفت البشر لو كلهم يرخصونك، الله عليك بداخل القلب مغلاك. اشتقت لك واشتقت لاسمك ولونك، واشتقت لمعاندك واشتقت لخطاك. حتى المشاعر في غيابك يبونك، تعال سولف لي وش اخبار دنياك وقولي الكلام. الناس ما يسمعونك، لا تذبحين الهر جنود بشفاك. سلام. وقولي الكلام، الناس ما يسمعونك، لا تذبحين الهرج ويموت بشفاك. قالت مسا الخيرات، قلي شلونك. يلا عسى غيابنا ما وحشناك، أشوف تأثير السهر في جفونك، وقرأ علامات الفرح في محياك. قلت ادخلي في قلب رجل يصونك، شوف المشاعر كيف فزت ولقياك. السلام. قلت ادخلي في قلب رجل يصونك، شوف المشاعر كيف فزت ولقياك. لو قلت لك وصار جنة جنونك، يمكن تقول إني مبالغة بفرقاك. تبي تعرف شلون عايش بدونك، لو قلت لك يمكن تجيني من أقصاك. أقول لك شلون، سكر عيونك سكرتها، هذه حياتي بلياك. شفت الظلام اللي تشوفه بكونك، يزول كله بس لصرت وياك. صح سالك، حسنت، صح سالك. أعزائي المشاهدين، فاصل ونعود لكم مرة أخرى. عودة مرة أخرى أعزائي المشاهدين مع الأخوة الشعراء. أول شيء نقول حياكم الله من جديد، ودائما وأبدا حياكم الله. الله يجزيك. ونبي من كل واحد منكم بيتين يا شباب، فقرة البيتين إذا ما هي لك تذيلها باسم راعيها، حفظ حوالها، وإذا لك خلاص ما يحتاج تقول البيتين. فإحنا بنبدأ الحين عاد، يا من عويض ربعنا اللي أخرناهم كذي، ولا بنبدأ من العبيد اللي كيفكم؟ أبدأ على هواك. ها نبي نبدأ بالترتيب كذي ولا كذي؟ أبد على راح. يلا عوي، يلا عوي، قول يا عوي. يقول: شكرا شكرا على التقصير واللا مبالاة، والصد والكلمة الأخيرة وجرحك، ما هو تهاون بالحدث، بس والله ما كنت قادر أبكي ورحت أضحك. السلام. صح سالك، صح سالك. باري يقول: لقبت نفسها باسم عليها يليق، باش تنغيد ام الزين وحكايته، الشفايه مناحل والسوالف رحيق، بنت شيخ ما تقصر في اللقاء رايته. سلام. صح سالك. صح. يقول: الكلمه اللي سيلت منك دموع، سلام، والله لخليها تصير ابتسامه، انا تعجلت وتراجعت في اسبوع. صحيح من قال التعجل ندام. سلام. الله
صح صح. يقول لا والله هلا ما هيالي مطاليع خبري بطلعات البداوة من العام فرق طلعات البد والمرابيع ومضيت لي مده من البيت للزار. سلام صح سالك صح ابو زياد. يقول اخطي مع الايام واستغفر واتوب والهم ما بين الحنايا كاتمه يالله يا رحمن غفار الذنوب عفوك وغفرانك وحسن الخاتمه. صح سالك صح سالك. نومي بذعذع الهوى في براحه ليهب له من فيض الريح فاح تسوى طرب راع الغنم والفلاحه والتاجر اللي مشغله جمع الارباح. سلام عيد مره ثانيه عيد. نومي بذعذع الهوى في براحه ليهب له من فيض الريح فاح تسوى طرب راع الغنم والفلاحه والتاجر اللي مشغله جمع الارباح. صح سامح صح سامح. جاك سعد. يقول اللي يشوفك كل ما شافك شاهك ومن دهشته ما يردد إلا الله عليك وبعدين عادي كان بيدينك بهق النور من حبك بدأ يسكن يديك. يا سلام يا سلام عليك. هذا يعني دورت عذر حتى سبحان الله الشاعر يلقى شيء يمدح. من البلاغة تغبيح الحسن وتحسين القبيح. شفت شلون حسنت يا العبيد. جاك يا العبيد. أنا ذكرني في قصيدة سعد يوم تكلم عن العقل والعاطفة بيتين لي بعد طرت علي بعد ما سمعت القصيدة. يقول خفيف دم وروح خفيف دم وروح وبعقلك ثقل سلام ورد الغلا ما فيه غيرك قاطفة سلام العاطفة لو خالفت حكم العقل في كنت تفكيري بعقل العاطفة. يا سلام أحسنت فلسفة جميلة. صح لسانك صح بلد. إلى هنا أعزائي المشاهدين لا يسعنا إلا أن نشكر الأخوة الشعراء وإلى أن نلقاكم في الأسابيع القادمة. تقبلوا تحياتي وتحيات مراقب هذه الحلقة محمد فلاح العدواني.